और 1-2 हफ्ते बाद मेरा बाहर का सफर भी है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. والظالمون ما وكذلك أوحينا
سبحان الله عدد صلوات فريق في الجنة فريق في الجنة وفريق في السعير وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا فريق في الجنة وفريق في السعير والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير أم اتخذوا وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير حياك الله أكرمك الله وشرفك بارك الله حمدك
إليه من
وإن